أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام الغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: وقالوا أإذا كنا عظاما بعد الموت ورفاتا. قال مجاهد: ترابا، وقيل حطاما، والرفات كل ما تكسر وبلى من كل شيء كالفتات والحطام. أئنا لمبعوثون خلقا جديدا قل لهم يا محمد كونوا حجارة أو حديدا في الشدة والقوة، وليس هذا بأمر إلزام بل هو أمر تعجيز، أي استشعروا في قلوبكم أنكم حجارة أو حديد في القوة، أو خلقا مما يكبر في صدوركم، قيل السماء والأرض والجبال. وقال مجاهد وعكرمة وأكثر المفسرين إنه الموت، فإنه ليس في نفس ابن آدم شيء أكبر من الموت، أي لو كنتم الموت بعينه لأميتنكم ولأبعثنكم. فسيقولون من يعيدنا، من يبعثنا بعد الموت؟ قل الذي فطركم خلقكم أول مرة، ومن قدر على الإنشاء قدر على الإعادة. فسينغضون إليك رؤوسهم، أي يحركونها إذا قلت لهم ذلك مستهزئين بها، ويقولون متى هو، أي البعث والقيامة. قل عسى أن يكون قريبا، أي هو قريب، لأن عسى من الله واجب. نظيره قوله تعالى: وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. الأحزاب: يوم يدعوكم من قبوركم إلى موقف القيامة فتستجيبون بحمده. قال ابن عباس: بأمره، وقال قتادة: بطاعته، وقيل مقرين بأنه خالقهم وباعثهم ويحمدونه حين لا ينفعهم الحمد، وقيل هذا خطاب مع المؤمنين فإنهم يبعثون حامدين. وتظنون إن لبثتم في الدنيا وفي القبور إلا قليلا، لأن الإنسان لو مكث ألوفا من السنين في الدنيا وفي القبر عد ذلك قليلا في مدة القيامة والخلود. قال قتادة: يستحقرون مدة الدنيا في جنب القيامة. قوله تعالى: وقل لعبادي يقول التي هي أحسن. قال الكلبي: كان المشركون يؤذون المسلمين فشكوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأنزل الله تعالى: وقل لعبادي المؤمنين يقول للكافرين التي هي أحسن ولا يكافئوهم بسفاههم. قال الحسن: يقول له: يهديك الله، وكان هذا قبل الإذن في الجهاد والقتال. وقيل نزلت في عمر بن الخطاب شتمه بعض الكفار فأمره الله بالعفو. وقيل أمر الله المؤمنين بأن يقولوا ويفعلوا التي هي أحسن، أي الخلة التي هي أحسن، أي الخلة التي هي أحسن. وقيل الأحسن كلمة الإخلاص لا إله إلا الله. إن الشيطان ينزغ بينهم، أي يفسد ويلقي العداوة بينهم. إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ظاهر العداوة، ربكم أعلم بكم. إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ظاهر العداوة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل:
وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. يخبر الله تعالى في هذه الآيات عن ضلال المشركين وإنكارهم البعث بعد الموت تشكيكا بقدرة الله سبحانه وتعالى أن يعيد الأجسام البالية والرفات المتقطعة المختلطة بالتراب كما قال تعالى ردا على من استبعد إحياء العظام الرميمة فأنكر البعث أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وقد جاءت آيات كثيرة بين الله فيها إنكار المشركين البعث بعد الموت كما قال تعالى وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين وقال تعالى وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وقال تعالى وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. وقال تعالى زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. وقال تعالى يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. وقال تعالى وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد إلى غير ذلك من الآيات. وفي الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك وشتمني ولم يكن له ذلك فأما تكذيبه إياي فقوله لن يعيدني كما بدأني وليس أول الخلق بأهون علي من إعادته وأما شتمه إياي فقوله اتخذ الله ولدا وأنا الأحد الصمد لم ألد ولم أولد ولم يكن لي كفوا أحد. وقوله جل وعلا رفاتا قال ابن عباس الرفات الغبار وقال مجاهد التراب والرفات ما تكسر وبلي من كل شيء كالفتات والحطام والرضاض. وذكر أبو عبيدة والكسائي والفراء والأخفش أن العرب أن الرفات منه رفت الشيء رفتا إذا حطم وتحطم وتقطع أجزاء فإنه يكون مرفوت. والاستفهام في قول الله تعالى أئنا لمبعوثون خلقا جديدا واستفهام تعجبي إنكاري والمراد به الجحد والإنكار للبعث بعد الموت. وقوله ونصب خلقا على المصدر
أي بعثا جديدا، وكان هذا في غاية الإنكار عندهم. وقوله تعالى قل كونوا حجارة أو حديدا، يعني أنه حتى لو كنتم حجارة أو حديدا وقد علمتم صلابتهما وشدتهما، فهما أشد امتناعا من العظام والرفات البالية أن تعود، فالله عز وجل قادر على أن يجعلهما رفاتا ويذيبهما فيتحلل، ثم بعد ذلك يعيده. فالله عز وجل لا يمتنع على قدرته شيء، إذا أراد شيئا إنما يقول له كن فيكون، كما في الآيات التي في آخر ياسين لما جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم مجادل منكر للبعث، ففتى عظاما بالية في يده وقال يا محمد أيعيد الله عز وجل هذه العظام بعد أن أرمت واختلطت في الأرض؟ فأنزل الله عز وجل قوله تعالى ويقول الإنسان وإذا ما مت ويقول الإنسان وإذا وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. فالله عز وجل ضرب المثل بالشجر الأخضر هل يستقيم مع النار؟ لأن الأخضر فيه ماء، والماء النار لا تقبل الماء، فلما كان الشجر أخضرا كان لا يقبل النار، ثم إن الله عز وجل جعل هذا الشجر الأخضر يتحول ويتغير ثم يكون حطبا يوقد منه ويوقد منه الناس، الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. تحول. فالله عز وجل يجعل في الخلائق تحولات عجيبة في الحياة الدنيا وفي حال البرزخ كذلك. فالله عز وجل قادر على كل شيء، إذا أراد شيئا إنما يقول له كن فيكون. قال ابن إسحاق عن ابن أبي نجيح عن مجاهد سألت ابن عباس، ثم قال جل وعلا أو خلقا مما يكبر في صدوركم. قال مجاهد سألت ابن عباس عن ذلك فقال هو الموت. وروى عطية عن ابن عمر أنه قال في تفسير هذه الآية أي لو كنتم موتى لأحييناكم أو لأحييتكم. وكذا قال سعيد بن جبير وأبو صالح والحسن وقتادة والضحاك قال تعالى كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. ومعنى ذلك أنكم لو فرضتم أنكم لو صرتم موتا الذي هو ضد الحياة لأحياكم الله عز وجل إذا شاء سبحانه، فإنه لا يمتنع عليه شيء أراده. وقال مجاهد أو خلقا مما يكبر في صدوركم السماء والأرض والجبال فهي أكبر من الإنسان. وفي رواية ما شئتم فكونوا فسيعيدكم الله عز وجل بعد موتكم. وروى مالك عن الزهري في قوله أو خلقا مما يكبر في صدوركم قال هو الموت. وقوله تعالى فسيقولون من يعيدنا، يعني من يعيدنا إذا كنا كذلك، إذا كنا حجارة أو حديدا أو خلقا آخر شديدا فمن الذي يعيدنا؟ فأجاب الله عز وجل قل الذي فطركم أول مرة، أي الذي خلقكم ولم تكونوا شيئا مذكورا، كما قال تعالى هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. وقال تعالى كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم
ثم إليه ترجعون. فالذي بدأ الخلق قادر على إعادته، كما قال جل وعلا: وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. وقال تعالى: وقوله تعالى: فسينغضون إليك رؤوسهم. قال ابن عباس وقتادة: يحركونها استهزاء. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله في تفسيره: وهذا الذي قاله يعني ابن عباس وقتادة هو الذي تفهمه العرب من لغاتها، لأن الإنغاض هو التحرك من أسفل إلى أعلى أو من أعلى إلى أسفل. ومنه قيل للظليم وهو ولد النعامة نغضا، لأنه إذا مشى عجل في مشيته وحرك رأسه. ويقال نغضت سنه إذا تحركت وارتفعت من منبتها، قال الراجز: ونغضت من هرم أسنانها. وقوله ويقولون متى هو إخبار عنه بالاستبعاد، إخبار عنه بالاستبعاد منهم لوقوع ذلك، كما قال تعالى: إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. وقوله ويقولون متى هذا الوعد وقوله ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. وقال تعالى: يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها. وقوله قل عسى أن يكون وقوله عسى أن يكون قريبا، أي احذروا ذلك فإنه قريب منكم وسيأتيكم لا محالة، فكل ما هو آت وإن غدا لناظره قريب. كما قرب الله تعالى الساعة في آيات كثيرة، كما في قوله تعالى: يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. وقال تعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. وقال تعالى: اقتربت الساعة وانشق القمر. وقال تعالى: إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. وقوله تعالى: يوم يدعوكم، أي الرب سبحانه وتعالى، كما قال تعالى: وإذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وقال تعالى: فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسر. وقوله تعالى: وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وقوله تعالى: ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. وقوله تعالى: يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة، يعني زجرة واحدة فيخرجون من قبورهم إلى الأرض والساهرة. وقوله تعالى: يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم تراقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. وقوله تعالى: ونفخ في الصور. وقوله تعالى: ونفخ في الصور فإذا هم من أجداث إلى ربهم ينسلون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وقوله تعالى: يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده، أي وله الحمد في كل حال. قال أبو سهل: أي والحمد لله، كما قال الشاعر: فإني بحمد الله لا ثوب فاجر لبست ولا من غدرة أتقنع. والله سبحانه وتعالى في الآخرة تحمده جميع الخلائق
مسلمهم وكافرهم كل يحمده لما يرون من كمال عدله سبحانه، لذا فهم يخرجون جميعا من قبورهم حامدين ربهم، كما في هذه الآية: يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده، وكما في قوله تعالى في شأن حمد الخلائق جميعا ربها في يوم القيامة: الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. وقال تعالى: وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. في الدنيا يحمد الله المؤمنون المستجيبون لربهم سبحانه، أما في الآخرة فكل يحمده، المسلم والكافر والبر والفاجر، وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. قال سعيد بن جبير رحمه الله: يخرج الكفار من قبورهم وهم يقولون سبحانك وبحمدك، ولكن لا ينفعهم اعتراف ذلك اليوم. وقوله جل وعلا: وتظنون إن لبثتم إلا قليلا، الظن يطلق في لغة العرب التي نزل القرآن بها على معنيين: أحدهما الشك، كقوله جل وعلا: إن الظن لا يغني من الحق شيئا. وقال تعالى عن الكفار: إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. والثاني اليقين، ومنه قوله تعالى: وظنوا ما لهم من محيص. هذا الظن من ألفاظ الأضداد، يقول أهل العربية. ألفاظ الأضداد، ما هي ألفاظ الأضداد أبو عبد المجيد؟ ألفاظ قم لا تنم، غسل وجهك. ألفاظ الأضداد هي التي تطلق على معنيين متضادين، وهذا الظن يطلق على معنيين متضادين: الشك واليقين. فمن اليقين قول الله عز وجل: وظنوا ما لهم من محيص. هل هم شكوا؟ لا، تيقنوا. وقوله تعالى: ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها. ظنوا يعني شكوا، لا تيقنوا. وكذلك قوله تعالى: الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون، أيضا تيقنوا. وقول الله عز وجل أيضا فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابي إني ظننت أني ملاق حسابي فهو في عيشة راضية. قوله إني ظننت يعني تيقنت. فالظن في الآيات المذكورة كلها بمعنى اليقين. ومن شواهد الشعر في إطلاق الظن على اليقين قول الشاعر: فقلت لهم ظنوا بألفي مدجج سراتهم في الفارسي المسرد. وقال آخر: بأن تعتزوا قومي وأقعد فيكم وأجعل مني الظن غيبا مرجما. والظن هنا في قوله وتظنون بمعنى اليقين، كما دلت على ذلك آيات أخر، كما في قوله تعالى: ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. قسمهم دال على شكهم ولا على يقينهم؟ على يقينهم. فهم وتظنون إن لبثتم إلا قليلا يعني تتيقنوا. وقال جل وعلا: قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. وقال تعالى: يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. وقال تعالى: كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. ثم قال جل وعلا: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. يأمر الله سبحانه في هذه الآية الكريمة نبيه صلى الله عليه وسلم أن يأمر عباده أن يحسنوا القول فيما بينهم، وأن يتحروا من الألفاظ أحسنها اتقاء لنزغات الشيطان
فالشيطان له نزغات كما قال جل وعلا: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. وقال في فصلت: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. وقال تعالى على لسان نبيه يوسف عليه السلام من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. وكما في المثل: درهم وقاية خير من قطار علاج، ففي امتثال هذا الأمر الإلهي الكريم من الرب سبحانه الوقاية التامة من الإحن والعداوات والمشاحنات التي أعظم أسبابها القول الردي أو الذي فيه محمل رداءة، فإن الشيطان ينفخ فيه وينزغ بين المؤمنين. لذا أمر الرب الحكيم سبحانه بالقول الأحسن: فلو كان لك قولان تريد قولهما لإخوانك حسن وأحسن فقل الأحسن كما أمرك ربك سبحانه. انتقي من الكلام أحسنه. وهذه صفات المؤمنين الذين أكرمهم الله عز وجل وهداهم إلى هذه الصفات الحسنة الجميلة، فقال جل وعلا: وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. نسأل الله أن يهدينا لأحسن الأقوال والأعمال والأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا هو سبحانه، وأن يصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا هو. قال عمر رضي الله عنه: لولا ثلاث لأحببت أن أكون قد لقيت الله. قال: لولا ثلاث لأحببت أن أكون قد لقيت الله، لولا أن أسير في سبيل الله عز وجل، ولولا أن أضع جبهتي لله ساجدا، أو أجالس أقواما ينتقون عطايب الحديث كما تنتقون عطايب التمر. فانتقاء الكلام الطيب والحسن هذا من صفات الأخيار والجلساء الأطهار. أما من خبث قوله فإنه يحيي أصحابه باللعن والشتم، نسأل الله العافية. فينبغي للمؤمنين أن ينتقوا الكلام الحسن الطيب الذي أرشدهم إليه ربهم سبحانه في هذا القرآن العظيم الذي جاء فيه قوله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، فهو يهدي للأحسن في كل شيء. قال العلامة الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله تعالى في تفسيره عند تفسير هذه الآية: وهذا من لطفه سبحانه بعباده، حيث أمرهم بأحسن الأخلاق والأعمال والأقوال الموجبة للسعادة في الدنيا والآخرة، فقال: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. وهذا أمر بكل كلام يقرب إلى الله من قراءة وذكر وعلم وأمر بمعروف ونهي عن منكر وكلام حسن لطيف مع الخلق على اختلاف مراتبهم ومنازلهم، وأنه إذا دار الأمر بين أمرين حسنين فإنه يأمر بإيثار أحسنهما إن لم يمكن الجمع بينهما. والقول الحسن داع لكل خلق جميل وعمل صالح، فإن من ملك لسانه ملك جميع أمره. انتهى كلامه رحمه الله. وقال الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله عند تفسير هذه الآية: يأمر تعالى رسوله صلى الله عليه وسلم أن يأمر عباده المؤمنين أن يقولوا في مخاطباتهم ومحاوراتهم الكلام الأحسن والكلمة الطيبة، فإنه إذ لم يفعلوا ذلك نزغ الشيطان بينهم وأخرج الكلام إلى الفعال، ووقع الشر والمخاصمة والمقاتلة، فإن الشيطان عدو لآدم وذريته من حين امتنع من السجود لآدم، فعداوته ظاهرة بينة. ولهذا نهي أن يشير الرجل إلى أخيه المسلم بحديدة، فإن الشيطان ينزغ في يده، أي فربما أصابه بها. يعني لا يجوز للإنسان أن يشير إلى
أخيه بسلاح أو بحديدة، لأن الشيطان حريص أن يوقع الضرر والشحناء والبغضاء بين المؤمنين، فلا ربما خرجت انفلتت بيدك هذه الرصاصة، أو سقطت هذه الحديدة بعد أن أهويت بها عليه، فهذا محرم لا يجوز. وقال الإمام أحمد رحمه الله: حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يشيرن أحدكم إلى أخيه بالسلاح، فإنه لا يدري أحدكم لعل الشيطان أن ينزغ أو أن ينزع في يده فيقع في حفرة من نار. أخرجاه من حديث عبد الرزاق. وقال الإمام أحمد: حدثنا عفان قال حدثنا حماد قال أنبانا علي بن زيد عن الحسن قال حدثني رجل من بني سليط قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في أزفلة من الناس، فسمعته يقول: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله، التقوى ها هنا. قال حماد: وقال بيده إلى صدره: ما تواد رجلان في الله فتفرق بينهما إلا بحدث يحدثه أحدهما، والمحدث شر والمحدث شر. ومما ينبغي أن ينبه عليه أن بعض المفسرين قالوا إن هذا الأمر في قول الله عز وجل: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، أمر للمؤمنين بإلانة القول للمشركين بمكة أيام المهادنة، وهذا غير ظاهر. فقوله عز وجل قل لعبادي يدل على أن المقصود المؤمنون، وذلك لأن لفظ العباد في أكثر آيات القرآن عباد، أكثر آيات القرآن مختص بالمؤمنين. أما عبد فإنه يشمل المؤمن والكافر، أما عباد فالأكثر أن يكون للمؤمنين. قال تعالى: فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وقال جل وعلا: فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وقال جل وعلا: عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. وقال جل وعلا: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وقوله ينزغ بينهم يعني فيما بين المؤمنين، يعني فيما بين المؤمنين، وليس للمشركين ذكر ولا عود ضمير، فالخطاب في هذه الآية هو خاص بالمؤمنين، الراجح أنه خاص بالمؤمنين فيما بينهم. وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. فالشيطان عداوته دائمة، فالله عز وجل يبين أن الشيطان عداوته دائمة مستمرة، وذلك من حين أن أمره ربه جل وعلا بالسجود لآدم أبو البشر وامتنع، استمرت هذه العداوة لحكمة الله يريدها والابتلاء الله اقتضته حكمة الله، فاستمر هذه العداوة. فهو حريص على التحريش بين المؤمنين وعلى التشويش وعلى الإفساد فيما بين القلوب. فلنحذر يا إخواني من هذا. هذه الآية عظيمة، لو أننا تدبرنا هذه الآية وعملنا بها فإننا سنبعد عن كل ما يفسد الود والمحبة بين المؤمنين. واختلف النحويون في إعراب قوله سبحانه يقول، ما الذي نصبه جزمه؟ قل لعبادي يقول، فإنه لا مجزوم بحذف ايش؟ النون، يقولون. طيب، فذهب سيبويه رحمه الله أنه جواب شرط مقدر تقديره وقل لعبادي إنك إن تقل لهم يقولوا، إنك إن تقل لهم يقولوا. وذهب الأخفش إلى أن الأمر يعني أن يقول إنما هو الجواب، قل يقول، إن تقل يقول. وما ذهب
إليه سيبويه رحمه الله هو الأحسن من وجوه الإعراب في هذه الآية، لأن فيه دلالة على مسارعة المؤمنين لامتثال قول أمر ربهم سبحانه، فكأن السياق يعني يبين، أو المعنى يبين أنك إن تقل لهم، يعني يا محمد تقول لهم قولوا التي هي أحسن، وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إنك إن تقل لهم فإنهم إيش؟ يقولوا ويستجيبوا لأمرك ويستجيبوا لأمر الله عز وجل. ومثله في الإعراب قول الله عز وجل قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة، يعني إن تقل لهم ذلك يقيموا الصلاة، إن تقل لهم أقيموا الصلاة يقيموا الصلاة. هذا هو الوجه الذي ذكره سيبويه رحمه الله في إعراب هذه الآية، وهو الأرجح. ونقف على قول الله عز وجل ربكم أعلم بكم إن يشاء يرحمكم وإن يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.